السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا بنلعب هذه اللعبة اللي هي ماينكرافت. طبعا معليش على مثلا ايش اللي كنت بقوله. هي معليش على الغياب الطويل او زي كذا يعني. فخلينا نبدأ باللعبة وحط لايك. حط لايك يلا. اشترك كمان يلا الحين. هذا حساب اخوي، اوكي، اللي بيضيفه، حتى حسابي اللي بيضيفه يعني انا مسكين. الحين اخوي ايوه ادخل اقبل. ايش سويت؟ اوكي الحين 1 2 3 وجد. سوي المرة الثانية دعوة. اوكي شو ما بسوي لك دعوة خلاص. لا انا بسوي لك. انا تجي هنا وتجي هنا وتستني بعدين يلا. الحين راح نلعب هذا الجيم. نلعب ذا الجيم يلا. هذا حسابي. وين الفرشة؟ هذا حسابي اللي يبي. طبعا انا ما كتبت اسم الحساب، ان شاء الله بكتب اسم جديد للحساب وانتم كلكم ضيفوني انا واخوي. اوكي يلا بسم الله نبدأ. سكن خرافي. انا مش سكن خرافي. فلو تبون نلعب روبلوكس انا ما اقدر، ما ادري يوم نسجل حلقات الفيديو ما يصلح. يقول يا توقف اللعبة يا ما اقدر ادخل اللعبة. بس ما اقدر اسوي شيء. ايش اسوي؟ خلاص ندخل في الجيم اللي علق اول. ها طول جا واحد. اوكي مصر. هاي اسم جي. يلا اخوي لسه ما دخل الجيم صح؟ ايه لسه ما دخل الجيم. هذا اللي ذبحك. يا اخي ما ايش ذا فيه ايش ذا. ايه ها اعطونا انت الجيم يا شباب. ايش السالفة؟ بس الحين اوكي نعيد الجيم. لسه اخوي دخل الجيم. ادخل جيمي. ما اقدر ما ادري. الحين بشوف الاسماء اللي باللعبة. لا طيب لا اخوي باللعبة الحين ما اشوف اسمه. من اسماء اللاعبين. شوف وين الاسماء. وين حق الاسماء. اصبر طلق يا علي. معليش اسف. اوه نو ما كنت عارف اوكي. وين الاسماء عشان اعرف وين اسمه هو. يعني شوية يا ناس. الحين راح وين نجي وينه. طيب نطلع من الجيم. اطلع يا زوز من الجيم. خلاص اطلع من الجيم. اطلع يلا. خلاص عشان مشتركين. يلا عشانكم. خلاص يعني مرة راحت مجموعتنا فبسوي مجموعة ثانية. اوكي يلا. طيب عادي نضيف واحد اسمه عبد العزيز. بيجي اخوي وغير ذا الماب لانه كل ما نلعبه ايش يصير. والله انا بختار. طيب هاي المرة. طيب شوي انا بختار جيم وبعدين انت. خلينا نشوف. ايه طيب نلعب ذا الجيم. اوكي بسم الله. طبعا ضيف حسابي حساب اخوي. لا تنسون اهم شيء عشان نلعب معاكم ويكون نلعب مع المشتركين. وبقبل اي واحد ما بقول له واحد ما بيلعبك ولا شيء. بضيفكم كلكم خلاص. اوكي بسم الله. بس اكتبوا لي التعليقات اوكي انكم بتضيفوني.
بس لو يمكن أغير حساب اليوم، يمكن بكرة. برسل بالتعليقات، فأول ما أرسل بالتعليقات انتوا كلكم خلاص. أوكي متفقين. دخلت الجيم انت؟ إيه أنا أفزع. شفتك لا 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 لا. كم كلات هدي بالله. هدي دمجت. كم ذبحت واحد، واللي ذبحت أكثر من شخص ترى. رميت قنبلة وذبحت 100 شخص. وينكم رايحين؟ وينكم لا تنقهر واخي. المهم الجيم الصراحة مرة حلو. ذبحت دبل كل، سويت دبل كل. فوق كيف ينبغي ناخذ هذا السلاح؟ اوكي شوفوا والله اني كنت باخذه، كنت بسرق ذبحته. ما تموت انت يليل. كم واحد ذبحته وانا هيلث قليل. وانا هيلث جت. ايه طيب خلينا ناخذ أحس السنايبر. إنك ضدي، ما أعرف كيف، لكن أحس إنك ضدي. يا والله إنك ضدي يا عبد الله. ضدك؟ إيه ضدي. وقف لا تطلق اصبر شوي وارجع لكم. طبعا ما عليكم اللي صار. طبعا الحين ذا اللي صايح بيروح التحفيظ فان شاء الله ما تسمعونه. يبي شنطته بس. قلت له ان شنطته اصلا وجيت بس. هذا اللي صار. اوكي وين اخوي ضدي ترون يعني. لا وقف. تعال وينك؟ خلينا هيلث استقاء. انت بتفوز. وقف من ذبحت واحد بنو سكوب. يا خسرانين احسن. خسرانين. ايش دخل خويي؟ ليل خسرنا بس عادي نلعب جيم ثاني نفسه. أنا بختار نفس هذا أنا الجيم. بختار جيم. خلاص آخر جيم صدق. عبد الله أنا بختار. جو مرة ثانية جو. صار بنقول معايا يا أخوي معايا شباب. وينك؟ وراي. أنا بفزع على طول. يلا وين الناس؟ أدري. أبدأ. وفي هنا سيارة ما شفت الجيم ترى كامل. حتى أنا. هوبو طش ترشرش الصمطوري. ليل عادي ناخد درع كيف شفتوا عندنا بلدنا. ندرع سنين لازم ناخذ درع طبعا. درعك سنين. تعال عندي درع. اختفى باللعبة اختفى. اوكي يرمي السير. يلا ها ارمي قنبلة. مقنبلة. شو الحشوة. ترى عندي درع فما بخاف. في حد هنا؟ شباب وين الناس؟ باخذهم بالرشاشة ولد. والله أعطيته ضربة. أعطيته هيدشوت. ديجن خذ لك ديجن. الله هيدشوت. بس نقص الدرع شوي. يكون معكم صديق. ابحر ما هذه. ارمي رميتها. اسمي ما يكتب كثير.
ما بيفلس له جدا. ما حصلتك عبد الله يبيك هنا. أنا حتى أنا الحين بجيك، عارف وينك؟ بجيك تجي هنا، تيجي هنا وما تلاقي أخوك، تيجي هنا لقيتك. لا مت. شفت إنه أنا ميت. لا برجع. كل لا القلب. إيه يا أشوفك وراي. أيوه شفتك. الله الكل. إيش تبي مني؟ بيد معك. في قنبلة ورانا. خوي الورق. أما جو السنة حين در أنا شفتك يا عبد الله. دبل كل يا حبيبي، دبل كل. ها 3 دبل 3. ذبحت 3 ورا بعض. خلاص حنا فايزين. أنا تموت 24 ساعة. لا مو انت وحدك، حتى انا. هو بس ارمي قنبلة اذبح مليون واحد بس. قنبل طعمك يا ولد. شوف الديكن يناسب بالكهوف. معلومة. عبد الله ايش ترمي قنبلة؟ صدق انه في ناس. دايموند. خد دايموند. هذا الذهب اللي تشتري فيه أشياء. منو. لا والله قهر. بنفس الثانية احنا. لازم نموت، لازم واحد يموت. لا والله انه لو كانوا يذبحوا كل واحد خلاص نحن انتهينا. الحين اخوي بيده ايباد. خد. أنا بختار. انت بتختار ادري، بس انك بجي بايبادي. يلا اختار جنب ايبادي. يلا. أو لو طلعنا من المجموعة. لا ما طلعنا. كيف لازم يكون. يلا أنا بضيفك. عندي. طيب خلاص يلا ضيفني. طيب لو أحد ضافك تجي هنا عند الأخضر عشان يضيفك. أوكي الحين هو اللي بيختار جيم أخوي، أنا ما أعرف عنه. اوكي يا شباب الحين شوي بس كذا وارجع لكم. طبعا رجعنا لكم. اوكي الحين اخوي بيختار. اضغط اوكي. تعرف انك رحت جيم فردي، بس عادي انا وياك تيم. خلاص حنكون تيم طبعا. بكون تيم حتى لو اخوي برا وانا برا تيم، ما علينا. اوكي بعد بيقفل. اوكي الحين راح نستني وانا بقول لك وننزل. خلاص لا أنا. طيب بدخل الجيم. انا متحمس. وين اخوي؟ اسم اخوي موجود. هذا اخوي ضيف. تقدر تضيف اي واحد بالجيم كذا بس. أنا ضفت واحد. انا ما بضيف احد. جيم بعد 3 2 1 ندخل. الو ليرين قل لي قول. أقول لك متى بقول 1 2 3. ايوه انا بقعد هيك. وينك؟ وين سكنك؟ اول بشوفك انت جالس زي عزوز. وقف. ما اعرف شو ذا هو سكنك. شايفه عزوز. لا تتحرك. المستشفى لا تلتد. تلتت. سنة تلتد بس كذا. فوق البيت وما قدرت خلاص. ما قدرت. انا وراك. ايش تتدمج؟ لا اوكي يعني حنا تيم. اطلع. تيوم ما تقدر تدخل. رصاص. اسمع صوت شست. لما
ما عندي سلاح أنا. أضرب بالفأس يعني. إيه أشوف في قدام كتير أكثر من واحد. أحلك واحد. إحنا جنود مملكة ناكل نشرب مملكة. ذبحته. أخذت سلاح. إيه أخذته. في ناس هناك قدام. تعال الحقني تلحقني. هذا واحد. في واحد وراي. لا أحبي. أوه نو. قاعد أطلق عليه ما يموت. لا والله طلقت عليه. شو تقول والله ضعيف. عيد. اوكي جيم. ارجع كذا. اوف اصبر. اوكي لسه الجيم ما بنقدر. طيب نقدر نشوف اكثر واحد معاه بيجي. واحد لسه شوفه وينه. واحد لسه هنا يا شباب. اوكي يلا نستنى الجيم اللي بعده. الو بسرعة الجيم. في واحد بالطرف المود. يلا بسرعة. برجع لكم أول ما ندخل الجيم. رجعنا لكم يا شباب. الحين نسوي سكواد. الحين أخوي بلعب سكواد. الحين سكواد. إيه بس يعني أوكي نلعب. أوكي إن شاء الله يكون جيم حلو. ويلا ندخل إن شاء الله. مقاطع هذه الأيام راح تصير 20 دقيقة 21 دقيقة. بعد ما قدرت أعدل اللي يقدر يخليك فوق 15 دقيقة. الحمد لله إني عدلته. شوف مدة المقطع 16 دقيقة 17 دقيقة الحين بتجي. يلا ندخل الجيم وبسم الله. أنا الحين بختار وين ننزل. أوكي بسم الله. بسرعة. طيب يا شباب أخوي بالباص لساني. أوكي 1 2 اي والله لا 3. انزل اقعد كذا. اقعد هيك واقف عشان اشوف وين سكنك. ايوه اشوفه. يلا تعال شوف سكني وين. شوف انا زيك. ايوه يلا تعال لاحقني. شوف سكني لاحقني. شوفني يلا لاحقني. شوف وقف. ايوه انت من قبل ما اوكي يلا هذه المنطقة اللي تحت انا شايفة. ايه يلا انا بنزل زي هيك. انا بطلع فوق البيت. وش هذا؟ في ناس لا تطلع فوق البيت. في ناس. الحقني. عرفت وين راح نروح. الناس كلهم يروحون والله. ما في أسلحة. دخلت داخل البيت أصلا. هذا البيت ما فيه أسلحة. شوف صندوق. شوف صندوق. والله خاف أطلع بس يلا نطلع. حلو. خلي لي أنا فوقه. يلا باخذ سنايبر. اوكي انا بحميك ما عليك. احميني. لا ما عندي. شوف ناس كثار هناك. تقدر تجلس. تقدر. ادري وين الناس. انا اللي يصوب. في شست هنا. فك يلا. ايش في؟ وينك؟ في سمري. وينك؟ تحت بطلع. شايفك. نزلت. انا معاك وراك انا. ما فينا شيء. نطلع من المكان. تعال لاحقني. هنا تشوفني. اي والله لا. ايش طيب يا شباب الحين. اوكي الحين شوية وارجع لكم. اوكي طبعا رجعنا لكم. يا اخي والله لاك. لازم نروح مناطق فاضية ما في أحد. نلوت بكيفنا. حظي مرة رخيص.
اللي طلع. الحين ما أشوف علامة صندوق. أنا الحين خلينا نطلع هنا. حتى أنا بطلع. أنا الزون. أشوف أحد. نذبحه ولا نسحب عليه؟ وين انت طرف الدنيا؟ وين أنا ما تشوفه؟ ما اشوفه. هناك قدامي هناك. جاك؟ أنا ما معي أسلحة زينة. شافنا. حتى دمجته مرة كثير والله دمه قليل. حتى في واحد ورانا. يا ليل شو اسوي والله ما اقدر. والله لسه كنت بساعدك. الشباب المهم الحلقة قريب بس الحمد لله. اوكي خلاص نطلع من الجيم. طلعت ترى. طيب يا شباب ان شاء الله عجبكم المقطع لايك وشير وسبسكرايب ولا ايش؟ وعلامة الجرس. شوفوا شوية لا اطلع شباب نوصل لهذا المقطع اشتراكات كثيرة يا شباب. 27 مشترك. كم باقي؟ 8 19 3 مشتركين. تعالوا هنا قناتنا المعروفة 27. اوكي بس باقي 3. اوكي وخلينا بقطع التحويلات عشان اقول لكم بقطع عدة اخرى. لعبت المناجم العاطل الجزء الاول. شفتوا لعبت المارد الازرق ولا عرفني. لقطات من طبيعة الفورتنايت هذه كان زمان. لعبت براول ستارز وجلد تايم هذه نزلت. هذه لعبت براول ستارز والفيديو تقفل. لعبت انا عزوز وجلدنا وجلد تايم. الغاز واختر شيء واحد. بوبجي 3 من زمان هذه طبعا الأذكياء فقط. بوبجي لعبت هذه يعني كم حلقة سويت أقدر أشوف طبعا. ألو كم حلقات كم سوينا حنا حلقات أصلا. تيجي هنا تقل تحميلات مرة ثانية. طيب خلينا نشوف. ما أعرف وين نسيت المكان حق كم حلقاتنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 وهذا 37 مقطع. نبي دعم يا أخي. 37 مقطع. المقاطع أكثر من الاشتراكات. وش هذا؟ فخلاص إن شاء الله عجبكم مقطع لايك وشير سبسكرايب وعلامة الجرس. يلا مع السلامة.